بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله تعالى دائما في إطار الرحلة اللي بديناها معكم في عالم الأمن السيبراني أو الجريمة المعلوماتية، غادي نحاولوا نتعرفوا على واحد النوع من المجرمين اللي يقدروا يعيشوا في وسطنا، أو يقدروا يكونوا من الأصدقاء أو المعارف أو حتى من الأفراد ديال الأسر ديالنا، وما نفطنوش فيهم إلا من بعد فوات الأوان. وهذا النوع كيتسمى في عالم الإنترنت بالهاكر، لكن خاصنا نعرفوا باللي كل شخص كيتسمى بالهاكر ما خاصناش نعتبروه مجرم بالمعنى الحقيقي للإجرام، لأن هذا النوع من الأشخاص فيهم اللي كيتحسب من الناس اللي مزيانين وما عندهمش أي خلاف مع القانون أو الوسط اللي كيعيشوا فيه. لكن كاين نوع آخر اللي بحالو بحال المجرمين العاديين، ما كيرتاح ليش البال حتى كينفذ داكشي اللي قال ليه راسو، ما كتهموش الأخلاقيات أو الضمير الحي. وباش ما نطولوش عليكم أكثر عزيزاتي أعزائي متتبعي قناة أجن فهموها صح، ومن باب التذكير إذا كانت هذه أول مرة كتشوف فيها هذا الفيديو فكنصحوك باش تسجل في القناة، لأنها كتحتوي على عدد من الفيديوهات الأخرى اللي كتهم جوانب التحقيقات الجنائية في عدد من الاختصاصات. إنما اللي كنطلب منك عزيزتي عزيزي هو أنك تعمل على إشراك ومشاركة الفيديوهات مع الأصدقاء ديالك واللي أنت على علم أو يقين تام باللي هما محتاجين يتعرفوا عليها، أو فقط من باب مشاركة المعلومة بصفة عامة. فهذا التصرف منك غادي تكون عنده إفادة كبيرة للقناة، كما أنك غادي تكون قدمتي شي حاجة إيجابية لكل واحد من المعارف والأصحاب والعائلة ديالك. بلا ما نطولوش عليكم أعزائنا متتبعي قناة أجي نفهموها صح، يلا أجي نفهموها صح. شكون هو الهاكر؟ الهاكر أو المتسلل مصطلح عنده معنى مختلف اعتمادا على الشخص اللي كيستخدمه أو كيتصف به. فوصف الشخص بأنه مخترق أو متسلل يعني أننا كنعتوه بأنه نجم في المجال ديالو. والهاكر أو المتسلل هو شخص كيحب العبث أو إساءة استعمال المنتجات الإلكترونية أو أنظمة الكمبيوتر. وهذا النوع من الأشخاص كيحب استكشاف وتعلم كيفية عمل أنظمة الكمبيوتر وإيجاد طرق باش يحسن الأداء ديالها أو القيام بأشياء ما كانش عليهم يقوموا بها. كما أن هذا النوع من الأشخاص كيتكونوا من جوج الأنواع اللي هما القبعات البيضاء أو القبعات البيض. هي فئة من المتسللين اللي ما خصناش نخافوا منهم أي سوء أو أضرار، ويقدر يعتبرهم البعض بأنهم أشخاص مزيانين، وهذا راجع لأنهم ما كيستخدموش أو ما كيوظفوش المهارات ديالهم لأغراض غير قانونية، وهو الشيء اللي يقدر يساعد عدد منهم في تقلدهم مناصب مهمة بسوق الشغل نظرا للخبرات المعرفية والتقنية اللي كيتوفروا عليها. وبالتالي كتم الاستعانة بهم محاربة أو مجابهة القبعات السوداء. من خلال هذا الشيء اللي سبق وقلناه يمكن لنا باش نقولوا باللي أصحاب القبعات البيضاء كيتعتبروا خبراء أمنيين، لأنهم كيحاولوا يوصلوا لجهاز كمبيوتر أو شبكة معلوماتية كيف ما كان بغرض استكشاف نقاط الضعف فيها، وهذا كيكون نابع من أنه باغي غير الإصلاح فقط لا غير، عكس أصحاب القبعات السوداء فهما أشخاص اللي ما مزيانينش وكيوصلوا بشكل غير مصرح به لجهاز كمبيوتر أو شبكة معلوماتية كيف ما كانت بغرض التسبب في الضرر بالعالم اللي تمكنوا من الدخول له. وغالبا ما كتكون أهدافهم فقط للترفيه أو استعراض العضلات الفكرية ديالهم أو التحقيق مكاسب شخصية. وغالبا هذا النوع كيقوم باختراق البنوك وكيسرقوا بطاقة الائتمان كارت دو كريدي أو كيشوهوا المواقع الإلكترونية كيف ما كان. التمييز بين هاد الجوج الالوان الكحل والابيض جا من الافلام الامريكيه القديمه، حيث كانوا الناس المزيانين كيلبسوا القبعات البيضاء والاشرار كيلبسوا القبعات الكحله يعني السوداء. العاده كيكونوا المتسللين والمخترقين عباره على اشخاص اللي ما متوافقينش مع المجتمع فاش هما عايشين، انما كيتمتعوا بذكاء عالي وكيميلوا لكونهم عندهم فضول قوي، وغالبا كيكون عندهم اتجاه او نزعه فوضويه، او على الاقل كيكونوا معادين مع مظاهر الاستبداد. هما كيشوفوا الانترنت على انها ملعب بالنسبه لهم، كما انهم كيميلوا للايمان بمجانيه المعلومات. في بعض الأحيان كيتم وصفهم بأنهم أبطال أو فرسان الفرح الرقمي،
وسبق الواحد من المتسللين وشرح سبب اختراق بعض المواقع الإلكترونية باللي كان كيدفعهم لبذل الجهود الكبيرة والشعور ديالهم بالاندفاع كل ما نجحوا في فعل أي حاجة كيف ما كانت هو الفضول. والفئة المعروفة من بين العدد الكبير من هاد الناس اللي كيحاولوا يوصلوا بشكل غير قانوني لأجهزة الكمبيوتر هي من فئة الشباب، والأكثرية منهم كتصنف في الفئة العمرية ما بين 20 و 30 سنة. ومع كامل الأسف عملية الولوج الغير قانونية اللي كيقوم بها أغلبهم كتعتمد على وسائل متاحة للجمهور على الشبكة العنكبوتية، كما أنه كيمكن لهم يحملوها يعني يتيليشارجيوها بكل سهولة ويسر. التسلسل الهرمي الاحتياجات التشغيلية الهاكر. كل البشر عندهم مجموعة أساسية من الاحتياجات اللي كيعملوا على تلبيتها، وهذه الاحتياجات كتشكل تفضيلات أو أولويات اللي كتسيطر على كل واحد منا. وهذه الاحتياجات يمكن وضعها على الشكل التالي: ضروريات الأساسية هي كل ديك الأشياء اللي كتسمح للشخص باش يعيش ويخدم بشكل فعال. التمويل الأساسي مطلوب للمعدات بحال أجهزة الكمبيوتر أو الاشتراك في الخدمة ديال الاتصال بالإنترنت أو ما شابه ذلك. الاتصال كيتوجب باش يكون المتسلل متصل بالشبكة اللي غادي تمكنه باش يوصل للأهداف اللي رسمها أو سطرها لنشاطه. نقاط الضعف اللي غادي يتم استهدافها كيتوجب باش يكون عند المتسلل مجموعة من نقاط الضعف والتعرض اللي غادي تمكنه من استغلالها باش يحقق الأهداف ديالو. القدرات أو البنية التحتية كلهم عندهم نفس القدر من الأهمية، لكن كلهم مطلوبين للعملية. القدرة على تحقيق التأثير، والبنية التحتية باش يفرض القدرات أو القوة على الضحايا اللي كيستهدفوهم. الأهداف كيتوجب باش يكون عند المخترق هدف واحد أو أكثر يمكن ليه يستخدمه لتحقيق المقاصد ديالو. الوصول كيتوجب يكون المخترق كيتمتع بإمكانية الوصول للهدف باش يحقق أي تأثيرات وتحقيق نتيجة إيجابية بالنسبة له في النهاية. النتيجة الاستغلال الناجح والهجوم وما إلى ذلك، واللي كان هدف المخترق من البداية. المكافأة على عملية النجاح، واللي غالبا ما كتمثل الشهرة أو الثروة أو سمعة خايبة إلى آخره. التسلسل الهرمي الهاكر. مجتمع الهاكر أو القراصنة المعلوماتيين بصفة عامة كيخضع للتسلسل الهرمي داخل مجتمع المتسللين. المتسللون من المستوى الأعلى كيكتبوا الأدوات الخاصة بهم وكيطوروا آليات الاختراق الخاصة بهم باش يوصلوا لأجهزة الكمبيوتر. زيادة على هذا كيجي من تحتهم من حيث الترتيب الهرمي الناس اللي يلاه بداو في هذا المجال واللي كيتطلق عليهم مصطلح سكريبت كيدي. وفي العاده هذا النوع من المخترقين او المتسللين ما كيفهموش الاعمال الداخليه للبرامج وشبكات الكمبيوتر، لانهم باقين محرومين من المهارات الاساسيه في اعمال الكمبيوتر واللي كيتوفروا عليها مختبرو الاختراق المحترفين. كما ان هاد المخترقين الالكترونيين كيستخدموا ادوات اللي كتكون مجانيه ومصممه من طرف ناس اخرين باش ينخرطوا في اعمال تخريب الكمبيوتر او السطو او السرقه الالكترونيه. من بعد هذه الفئه كتجي فئه المتسللين المتوسطين او هاكر ميديوكر، وهما في العاده عندهم معرفه باجهزه الكمبيوتر والشبكات، وعندهم كذلك معرفه برمجيه كافيه باش تسمح لهم يفهموا اش اللي يمكن البرنامج النصي يعني سكريبت يقدر يدير. من بعد كتجي في القمه ديال الهرم فئه قراصنه النخبه او هاكر ديليت، وهاد الاشخاص كينظروا لهم الزملاء ديالهم في الانترنت على انهم موهوبين في مجالهم وكيتمتعوا بموهبه قرصنه خاصه، كما انهم كيتعتبروا في طليعه او في مقدمه صناعه الكمبيوتر والشبكات. من الخصائص اللي كيتمتعوا بها هي انهم يقدروا يتخبوا في اي نظام لعدد ديال الاشهر بلا ما يتم الاكتشاف ديالهم. في المده الاخيره تم تغيير تسميه النخبه واصبحت كتشمل ماشي فقط غير المختبر الاخلاقي للحدود الافتراضيه، ولكن كذلك اصبحت كتشمل كاشف التخريب السيبراني. على العكس من المخترقين قراصنة النخبة كيتجنبوا إتلاف المعلومات بشكل متعمد أو إتلاف أنظمة الكمبيوتر اللي استغلوها. أشنو هو الضرر اللي يمكن يخلفوا الهاكرز؟ المتسللون كيكون عزيز عليهم التخريب أو المس بأمن الكمبيوتر اللي كيوصلوا ليه أو كيقتحموه بلا حصولهم على أي إذن. هذا كيعني باللي عملهم مبني على التحدي، وهكا يمكن لنا نعتبروهم باللي هما مجرمي الانترنت. والوصول ديالهم لاي جهاز كمبيوتر على طريق الانترنت لاغراض غير مشروعه كيعني انهم من المحتمل الى ما جزمنا يقينا باللي غادي ينخرطوا في اي نشاط من الانشطه التاليه: التخريب والتدمير او التشويه الرقمي للكمبيوتر
أو البيانات ديالو بهدف التدمير فقط لا غير. وفي بعض الأحيان كتكون التصرفات ديالهم مدفوعة بالأنا، وهذا كيتجلى في اقتحامهم الفضاء سواء كان جهاز أو نظام معلوماتي، وكيخليو البصمة ديالهم باش يثبتوا باللي كانوا تما. القرصنة هي شكل من أشكال التخريب أو العصيان المدني الإلكتروني، لكن في إطار أو حسب أجندة سياسية. وفي العادة كيكونوا نشطاء القرصنة مندفعين تحت تأثير الانتقام. السرقة كتعني الوصول للتكنولوجيا أو المعلومات الفكرية أو لأي نوع من البيانات الرقمية، وفي بعض الأحيان باش يتم البيع ديالها من جديد. بالمناسبة إلى مازال ما اطلعتيش على الفيديو اللي كيتعلق بالسرقة الإلكترونية، ففي هذه اللحظة غادي يظهر الرابط العلوي في أعلى الشاشة، ما عليك إلا الضغط عليه وتطالع الفيديو بشكل مفصل. سرقة الهوية أو السرقة الإلكترونية للمعلومات الشخصية اللي يمكن يتم استخدامها لسرقة الموارد المالية الخاصة بالأفراد أو بالشركات. كل هذه التعريفات اللي ذكرتها كتندرج في إطار هجمات كيقوموا بها المخترقون على الأجهزة والأنظمة الإلكترونية ديالنا باش يحققوا هدف معين، وكل غرض أو هدف كيختلف باختلاف أفكار وانتماءات المخترق. لهذا كيتعين عندنا نتعرفوا على اشنو هو الهجوم الإلكتروني قبل ما نزيدوا لقدام في عالم المخترقين. اشنو هو معنى الهجمات الإلكترونية أو الهجمات السيبرانية؟ خلال السنوات الأخرى اللي فات واجه أمن الحاسوب أو أمن المعلومات بصفة عامة عدد من الصعوبات اللي بدأت أولا من سرقة البنوك، ثم تطورت الهجمات شبه المفتوحة أتاك سيمي أوفيرت. إذا بعبارات بسيطة بزاف نقدروا نعرفوا الهجمات الإلكترونية على أنها عبارة على هجوم كيتم القيام به من جهاز كمبيوتر أو مجموعة من الأجهزة على جهاز كمبيوتر آخر أو عدد من أجهزة الكمبيوتر أو الشبكات. وهذه الهجمات الإلكترونية أو الهجمات السيبرانية رغم تعدد طرق ارتكابها إلا أننا يمكن لنا نحددوها في جوج الأصناف اللي هما هجمات كيكون الهدف من وراها تعطيل الوصول لبيانات جهاز الكمبيوتر اللي تم الاستهداف ديالو، وهجمات اللي كيكون الهدف ديالها الاستيلاء على امتيازات المسؤول عليه او مدير النظام ديالو لادمينستراتور. وكل هذه الهجمات كتكون مبنية على وسائل تقنية مختلفة، كما انه دائما كيتم ابتكار وسائل جديدة واللي كتداخل وكتكمل بعضياتها. وهذه الوسائل او التقنيات اللي كيعتمدوها المهاجمون هي 7، وهي على الشكل التالي: البرامج الضارة مالوير، تصيد لامسوناج، حجب الخدمات اتاك باغ ديني دو سيرفيس، هجمات الرجل في المنتصف او في الوسط اتاك دو لوم دو ميليو، تعدين الخبيث كريبتو جاكين، حقن هجوم SQL، هجوم يوم الصفر اتاك زيرو جور او زيرو دي اتاكس. البرامج الضارة مالوير هي اختصار للكلمة الإنجليزية malicious software، والكلمة الفرنسية logiciel malveillant، واللي كتعني برنامج ضار. وكيمكن يشير البرنامج الضار لأي نوع من البرامج بغض النظر على طريقة التكوين أو التشغيل ديالو، ما دام أنه مصمم باش يلحق الضرر بجهاز الكمبيوتر أو بالسيرفر أو بشبكة جهاز الكمبيوتر حسب التعريف اللي قدمته شركة مايكروسوفت. كما أن الفيروسات وحصان طروادة كلها كتندرج تحت خانة البرامج الضارة، وما كيميزهاش على بعضها البعض سوى الوسائل اللي كتم استخدامها للإنشاء أو النشر ديالها. وهجمات هذا النوع من البرامج يمكن تسبب في تعطيل جهاز الكمبيوتر أو الشبكة، أو كتمكن المهاجم من الوصول حتى يتمكن من التحكم في النظام من بعيد. تصيد لامسوناج. التصيد تقنية كيستخدموها مجرمو الفضاء الإلكتروني في إرسال رسائل بريد إلكتروني باش يخدعوا الشخص المستهدف باش يقوم ببعض الأعمال الضارة. ربما يتم الخداع ديالو باش ينزل برنامج ضار مخبي في صيغة مستند هام على سبيل المثال، أو المطالبة ديالو باش ينقر أو يكليكي على واحد من الروابط اللي كتقوم بتوجيهه أو تحويله لموقع ويب مغشوش، وبالتالي كتوجه له أسئلة بخصوص المعلومات الحساسة بحال أسماء المستخدمين نو ديزيتيليزاتور وكلمات المرور مود باس الخاصة بالبنك. الكثير من رسائل البريد الإلكتروني من هذا النوع كتكون بدائية وكيتم إرسالها لآلاف من الضحايا المحتملين، ولكن البعض منها كتم الصياغة ديالها وإرسالها بشكل خاص للأفراد اللي كيكونوا مستهدفين واللي عندهم مكانة مهمة باش يوصلوا المعلومات الحساسة الخاصة بهم. حجب الخدمات اتاك باغ دوني دي سيرفيس.
هجوم حجب الخدمات هو أسلوب استخدام القوة العنيفة باش يتم إيقاف تشغيل بعض الخدمات ديال الإنترنت. على سبيل المثال، يقدر يقوم المهاجمون بإرسال عدد من البيانات لواحد من مواقع الويب أو الكثير من طلبات القاعدة من قواعد البيانات، واللي غادي تسبب في توقيف ديك الأنظمة وتعطيلها على العمل، وهذا هو اللي غادي يخليها ما متوفراش أو غير متاحة لأي شخص. كيستخدم هجوم حجب الخدمات الموزعة DDoS مجموعة من أجهزة الكمبيوتر، وفي العادة كتكون مخترقة على طريق البرامج الضارة، كما أنها كتكون تحت سيطرة مجرمي الفضاء الإلكتروني باش ترسل البيانات للأشخاص أو الأجهزة المستهدفة. هجمات الرجل في المنتصف أو في الوسط، أتاك دو لوم دي ميليو، أو كيف كيحل البعض يسموها بهجوم الاعتراض أو هجوم المعترض، أتاك دو لانترسبتور. هذه طريقة كينجحوا بها المهاجمون باش يدخلوا بشكل سري بين المستخدم وخدمة الويب اللي كيحاولوا يوصلوا لها. على سبيل المثال، ربما يقوم المهاجم بخلق شبكة الويفي واللي كتكون مزودة بشاشة أو واجهة تسجيل مصممة بشكل اللي كيشبه مثلا وحدة من شبكات الفنادق مثلا، ومن بعد ما كيقوم المستخدم بتسجيل الدخول ديالو كيمكن للمهاجم إجماع أي معلومات أرسلها المستخدم خلال عملية التسجيل ديالو، وهذا كيشمل كلمات المرور الخاصة بالبنك اللي كيتعامل معه. بصفة عامة، هذا الهجوم كيهدف لاعتراض الاتصالات بين الطرفين بجوج بلا ما يشك حتى واحد منهم باللي قناة الاتصال بيناتهم تعرضت للخطر. وقناة الاتصال اللي كتكون معروفة بزاف هي اتصال المستخدم العادي بالانترنت. كيتوجب باش المهاجم يكون اولا قادر على مراقبة واعتراض الرسائل اللي كيتم التبادل ديالها ما بين الضحية واخرى، وهذا الهجوم كيكون قابل للتطبيق بشكل خاص على طريقة تبادل المفاتيح ديفي هيلمان، وهي عبارة على بروتوكول اللي كيمكن الأطراف بجوج باش يتواصلوا على طريق قناة عامة لتأسيس أو خلق سر متبادل بلا ما يتم النقل ديالو على طريق الانترنت. وهذه التقنية كتمكن الأطراف باش يستخدموا مفتاح عام لتشفير وفك تشفير المحادثات أو البيانات ديالهم باستخدام التشفير المتماثل. التعدين الخبيث كريبتو جاكين. التعدين الخبيث عبارة على هجوم اللي كيكون مخصص وفيه كيتم اختراق جهاز كمبيوتر خاص بأحد الأشخاص واستخدامه لتعدين العملات الرقمية المشفرة، وهذا الإجراء كيتطلق عليه اسم التعدين في قاموس مصطلحات عملات التشفير. باختصار، كيتضمن هذا النوع من الهجوم إنشاء روبوت خاص بالتشفير، ويمكن للمخترق باش يختار عدد من الأنظمة لتشكيل أو خلق الروبوتات. والطريقة أو التقنية اللي كيلتجئوا لها المهاجمون هي إما تثبيت برنامج من البرامج الضارة على جهاز الكمبيوتر الخاص بالضحية باش ينفذ العمليات الحسابية المطلوبة، أو في بعض الأحيان كيقوم بتشغيل أمر برمجي اللي كيتم تنفيذه في المستعرض الإكسبلوراتور الخاص بالضحية. حقن أو انجكسيون SQL. حقن SQL هي وسيلة اللي كتمكن المهاجم من استغلال الثغرات والسيطرة على قاعدة بيانات الضحية. كتوجد عدد من قواعد البيانات اللي هي مصممة باش تنفذ أي أوامر مكتوبة في لغة الاستعلامات المركبة أو الهيكلية SQL، وكتقوم عدد من مواقع الويب اللي كتجمع معلومات على المستخدمين بإرسال هذه البيانات لقواعد بيانات SQL. خلال الهجوم باستخدام حقن SQL كيقوم مخترق على سبيل المثال بكتابة بعض أوامر SQL في واحد النموذج أو الفورمولير في الويب اللي كيطلب معلومات الاسم والعنوان. وإلا ما تمتش البرمجة ديال موقع الويب وقاعدة البيانات بشكل صحيح، فربما غادي تحاول قاعدة البيانات تنفيذ ديك الأوامر. هجمات يوم الصفر زيرو داي. زيرو داي هذا المصطلح واسع في المعنى ديالو، وكيوصف الثغرات الأمنية اللي تم اكتشافها مؤخرا واللي يمكن القراصنة يستخدموها خلال المهاجمة ديالهم للأنظمة الإلكترونية. كيشير مصطلح يوم الصفر لحقيقة أن البائع أو المطور البرنامج أو النظام المعلوماتي يقدر يكون يلا خداعين بالعيب اللي صار المنتوج ديالو، الشيء اللي كيعني بلي ما عندوش إلا أيام قليلة باش يصلحوا. في العادة كيوقع هجوم يوم الصفر في الوقت اللي كيستغلوا المتسللون الخلل قبل ما تعطى الفرصة للمطورين باش يعالجوا المنتوج ديالهم. كيتم بشكل كبير شراء وبيع تقنيات استغلال هذه الثغرات في الانترنت المظلم او الدارك ويب، وفي بعض الاحيان كيتم اكتشافها من خلال بعض الاجهزة الحكومية اللي تقدر تستخدمها لاغراض الاختراق. قليل فاش كيتم التعرف على هذه الهجمات بشكل فوري، وغالبا ما كيستغرقش الامر غير ايام، انما شهور او حتى سنوات قبل ما يدرك المطور وجود ثغرة امنية تم استغلالها بواسطة هجوم. اهداف هجوم الاختراق.
هجوم الاختراق المستهدف كيشير لنوع من التهديدات اللي من خلالها كيقوم المهاجمون بمطاردة البنية التحتية للكيان المستهدف بشكل فعال وكيخترقوها، ولكن في نفس الوقت كيحافظوا على إخفاء الهوية ديالهم. وهاد المهاجمين كيتمتعوا بمستوى معين من الخبرة وعندهم موارد كافية باش ينفذوا المخططات ديالهم على المدى الطويل، كما أن اهتماماتهم كتركز على عدد من أنواع أجهزة الكمبيوتر على الإنترنت، وفيما يلي توضيح الأنواع الأهداف ومقاصد الجنات. شبكات الشركات غيزو دونتربريز غالبا ما كتكون أجهزة الكمبيوتر الخاصة بالشركات محصنة بشكل كبير، لهذا فاختراق واحد منها غادي يكون عنده تأثير كبير. من وراء جدران الحماية بارفو الخاصة بالشركات كتوجد مستودعات فيها معلومات العملاء أو الزبناء ومعلومات المنتج، وأحيانا في حال صاحب البرنامج كتوجد معلومات المنتج نفسه. خوادم الويب سيرفر ويب. خوادم الويب هي أجهزة كمبيوتر كتحتوي على مواقع الويب. بما أن بعضها كيحتوي على المعلومات المالية للعملاء، فهي في العادة كتكون أهداف للمخربين، لأنه يمكن تشويهها على طريق عرض المعلومات اللي كيختارها المتسلل على الجمهور. حواسيب شخصية اورديناتور بيرسونيل. الكمبيوتر الشخصي في حد ذاته ما كتهتمش به الأكثرية ديال المتسللين البارزين، ومع ذلك فهو كيتم استخدامه في الجريمة الإلكترونية. في الحالة اللي كيتم الاستيلاء عليه كيتم استخدامه باش يخفي الجاني الهوية ديالو. كاين عدد من الاستخدامات الرئيسية لأجهزة الكمبيوتر اللي تم الاستيلاء عليها، وهي على الشكل التالي: هجمات رفض الخدمة اتاك باغ دينيو دي سيرفيس. يقدر المتسلل يتحكم في جهاز كمبيوتر على طريق زرع برنامج فيه، وهذا كيتم في العادة باستخدام فيروس أو حصان طروادة. بعد وقوع الإصابة يمكن استخدام الكمبيوتر المخطوف واللي أصبح كيتسمى في هذه الحالة بالزومبي كسلاح لمهاجمة جهاز كمبيوتر آخر، وكيطلب منه المختطف تفجير أجزاء من البيانات داخل الجهاز الكمبيوتر المستهدف في جهد منسق مع الآلاف من كائنات الزومبي الأخرى. هذا غادي يكلف الجهاز المستهدف وغادي يخليه يتوقف على العمل، وهذا كيتسمى هجوم رفض الخدمة الموزعة اتاك باغ دينيو دي سيرفيس ديستريبيي. في بعض الأحيان كيتم استخدام هذا الهجوم أي هجوم رفض الخدمة الموزعة ضد الشركات اللي عندها سياسات ما كيوافقش عليها الهاكر. مخططات الابتزاز شونتاج. بما أن الحواسيب الشخصية كتستخدم في مخططات الابتزاز، فكذلك مواقع المقامرة واللي كتكون موجودة في العادة في الخارج، بحيث كتلقى تهديدات منظمة بهجمات رفض الخدمة DDoS في حالة مدفعة أموال الحماية. ومن المعروف أن هذه التهديدات كتزايد في نهاية أسبوع سوبر باول في الولايات المتحدة الأمريكية، ملي كيكون حجم الرهانات في أعلى مستوياته على الإطلاق. بالمناسبة السوبر باول هي لعبة البطولة السنوية للرابطة الوطنية لكرة القدم، وكيتقام اللاعب ديالها في يوم الأحد الأول من شهر فبراير، بحيث كتمنح للفرق الفائزة جائزة فينيس لومباردي، واللي تسمت باسم المدرب اللي فاز بأول جوج مباريات من السوبر باول. البريد العشوائي سبام. كيهتموا الهاكرز ايضا بوضع اكوادهم على اجهزه الكمبيوتر الشخصيه باش يمكن لهم تحويلها لاجهزه بريد عشوائي. غادي يؤدي ارسال كميات كبيره من البريد الالكتروني غير مرغوب فيه للجهاز الخاص بك لقطع الاتصال ديال الانترنت عندك. اذا تمكن الجاني من اختطاف الالاف من اجهزه الكمبيوتر الاخرى باش يقوم بارسال الرسائل غير مرغوب فيها، فهنا غادي يحتفظ بهويته المجهوله في الوقت اللي عنده شبكه بريد عشوائي كيصعب الاغلاق ديالها، لانه في هذه الحاله كيتوجب منع كل جهاز ارسال واحد من وراء الاخر. التخزين ستوكاج. بمجرد اختراق جهاز كمبيوتر أو خادم ويب من طرف الهاكر كيتم استخدامه كأنه مستودع البرامج أو برامج غير قانونية باش تتم المشاركة ديالها. على سبيل المثال استخدم شخص معين ثغرة باش يوصل للجهاز أو الويب وخلى مثلا جيجا بايت من البيانات فيها باش يتمكنوا الأشخاص الآخرين من تحميلها حسب الحاجة. الدافع اللي كيكون من وراء الهاكر. كتختلف دوافع القراصنة، فبالنسبة لبعض منهم كتكون اقتصادية، أي أنهم كيكسبوا لقمة العيش ديالهم من خلال ما كيرتكبوه من جرائم إلكترونية، فيما البعض منهم عنده أجندة سياسية أو اجتماعية، وبالتالي كيكون الهدف ديال هذا النوع من القراصنة هو تخريب أجهزة الكمبيوتر رفيعة المستوى على طريق الإدلاء بياناتهم. أما الأشخاص الآخرين فكيقوموا بالقرصنة من أجل التشويق والمتعة فقط. فكيف تم سؤال واحد من المخترقين على سبب قيامه بتشويه خوادم الويب، جاوب بلي ذاك التصرف كيعطيه جرعة من الأدرينالين، ومن بعد مدة قليلة من الوقت كيكون في حاجة باش يقوم بفعل آخر مماثل، وهذا هو السبب اللي ما كيخليهش يتوقف.
بالوصول ديالنا لهذا الجزء من الفيديو عزيزتي اعزائي متتبعي قناه اجن فهم واضح، غادي نكونوا تعرفنا بشكل سطحي على شكون هو الهاكر، التسلسل الهرمي ديال مجتمع الهاكرز، واشنو هو الضرر اللي يمكن يخلفه الهاكر، اشنو هو المعنى ديال الهجمات الالكترونيه او الهجمات السيبرانيه، والبرامج الضاره واهداف بعض الهجومات وغيرها من عدد ديال المعلومات اللي ربما البعض منكم ما سمعاش من قبل. دائما كنذكركم بلي حنايا الله بدينا في الطريق ان شاء الله تعالى، وباقي عندنا في الجعبه ديالنا ما يتقن، انما دائما من باب التذكير كنلتمس منك عزيزتي عزيزي متتبعي قناه اجن فهم واضح، الى مازال ما تسجلتي في القناه فهذه هي المناسبه باش تسجل نفسك وتصبح واحد من افراد الاسره اللي كتهتم بكل حاجه عندها علاقه بالتحقيقات الجنائيه وشرح وتوضيح الطريقه باش كتخدم الضابطه القضائيه ان شاء الله تعالى، لاننا في القناه كنهدف توصل المعلومه الجنائيه والقانونيه لاغلب المواطنين وفي اي مكان في العالم كيتواجدوا فيه. وعلى العموم كنخبرك عزيزتي عزيزي متتبعي قناه اجن فهم واضح ايضا بلي هذه القناه بلا تشجيعات منكم ما غادياش توصل فيه، كما اننا كنلتمس منكم ايضا التفاعل معها بالتعليقات والاقتراحات ديالكم، وحتى نتلاقاو في فيديو اخر ومعلومات اخرى في القناه ديالكم. غادي نقول لكل واحد منكم اجن فهم واضح. سلام.